السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم يا أولاد؟ أنا بخير والحمد لله. يا شيخ هذا يبكي. لماذا تبكي يا ولد؟ يا ولد لماذا تبكي؟ يا أستاذ أنا لا أريد أن أدرس. لماذا؟ أريد أن أذهب إلى البيت. لا بأس، لا تحزن. اليوم لا ندرس، نحن نتكلم ونتحدث، صحيح؟ عندي سؤالان وأنا أسألكم. هل تعرفون من أين يتم استخراج السكر؟ لا يا شيخ لا نعرف، أنت أخبرنا. سهل جدا، سهل جدا. من علبة السكر طبعا. هل تعرفون لماذا نشرب الماء؟ صعب جدا والله يا شيخ، لا نعرف، أنت أخبرنا. لا تعرفون. أنتم جهال، أنتم بدويون. سهل جدا، نحن نشرب الماء لأننا لا نستطيع أن نأكله. يا أولاد هل عندكم أضحوكات؟ قوموا. أنا من اليابان. نحن متقدمون ولنا فضل وشرف في كل مكان ومجالات. أنا من الصين. نحن متقدمون ولنا فضل وشرف في كل مكان ومجالات. أنا باكستاني. نحن متقدمون ولنا فضل وشرف في كل مكان ومجالات. أنتم كيف متقدمون؟ نحن متقدمون لأن طائرنا تطير على السماء. على السماء؟ لا، بل أسفله قليلا. وأنتم كيف في متقدمون؟ الصين السفينات تجري في البحر على الأرض. على الأرض؟ لا، بل أعلاه قليلا. وأنتم كيف متقدمون؟ أنا باكستاني. نحن متقدمون لأننا نأكل ونشرب من الأنف. من الأرض؟ لا، بل أسفله قليلا. وأنت يا أخي ما لك تسكت ولا تتكلم، تسمع فقط ولا تقول شيئا. صحيح، أخبروني. ماذا يا أخي؟ متى يفطر الصائم؟ أي الصائم إذا صام صوما، ومتى يفطر؟ طبعا هو يفطر إذا غابت الشمس. وإن لم تغب الشمس إلى نصف الليل، ثم ماذا يفعل ذلك المسكين؟ اسكت، سكوتك خير من كلامك. اسكت.
كبيرا لو يجري فيه الفرس 40 سنة فلا يبتعه. وهل تعرف أنت عند جدي عصا كبيرة في طبل جدي. وأنت يا رجل قم، ماذا تقول؟ أنا عندي شركات والسيارات والطيارات وحافلات وقطارات وفلوس وقصور، ولكن لدي مشكلة واحدة. ما هي مشكلة؟ مشكلتي أنا أكذب كل وقت. يا أولاد، من هو؟ يا سيدي يا مولاي، حياك الله وبياك الله، أعطني شيئا ما عندي شيء للأكل والشرب، أنا فقير جزيت خيرا ولا لقيت ما بقيت ذرا. يا سيدي يا مولاي، أعطني شيئا ما عندي شيء للأكل والشرب. يا هذا نعم يا سيدي. قل لي مرجان ويقول لي لؤلؤ ويقول لي كافور، يعطي هذا السائل قطعة خبز. حاضر يا سيدي. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. اللهم قل لميكائيل يقول لجبرائيل يقول لإسرائيل يقبض روح هذا البخيل. يا أبي أعطيني فلوس. خذ